Peace be upon you everybody. Welcome to Mr. Ahmed Ora channel on YouTube. أهلا بيكم على قناة مستر أحمد أورا على اليوتيوب. Today we are going to revise the main vocabulary and the grammar for secondary 1, second term, after the cancellation of the half of the syllabus due to the coronavirus. النهاردة هنراجع مع بعض يونت 7 إن شاء الله علشان نكون جاهزين إن شاء الله للاختبار التجريبي اللي هيكون في أول إبريل. ونبدأ مع بعض كده في الكلمات بتاعتنا. أول حاجة عندي breath النفس، breathe يتنفس، CPR التنفس الصناعي، ودي كلمة طويلة بالإنجليش بمعنى cardiopulmonary resuscitation. emergency الطوارئ، immigrant ظاهر، service خدمة، danger خطر، respond يستجيب، responsibility possibility الإمكانية، possibility hurt يؤذي أو يجرح، describe يصف، phrase عبارة، shout يصيح، wake up يستيقظ. interpret يفسر أو يترجم، available متاح، article مقال في جريدة، unusual غير عادي عكسها usual طبعا، surprising مدهش، belong to ينتمي إلى أو يخص أو تبع، report تقرير، link رابط، trust يثق أو ثقة، leaflet كتيب، scientific علمي، knowledge معرفة، a tissue منديل ورق وجمعها tissues، sneeze يعطس أو عطس، bedding الفراش أو أغطية السرير، a pet حيوان أليف، asleep نائم، protect يحمي، against ضد، allergy حساسية، gloves جوانتي أو قفاز، soil تربة زراعية، regularly بانتظام أو منتظم، bin سلة المهملات، separate ينفصل، a rule قاعدة، a law قانون، prohibition المنع أو الحظر، messy ملخبط، on fire محترق، wrap يطوي، blanket بطانية، evacuate يجلي عن أو يتم إخلاؤه أو يخلي مبنى بسبب كارثة أو يخلي منزل بسبب سقوطه، evacuation إجلاء أو إخلاء المنزل، immediately فورا، immediate فوري، burns حروق، mild معتدل، close to قريب من، sponge اسفنج، sponge، sand رمل، chain سلسلة. عندي بعد كده nearby قريب، hygiene النظافة الشخصية للإنسان، hygienic صحي، sanitation النظافة العامة للمباني ولما يدور بالإنسان من أماكن. أما hygiene your personal hygiene نظافتك أنت الشخصية أو your own cleanliness وموجودة في الإكسرسايزز والحلازة. trousers بنطلون، بكتيريا، research بحث أو يبحث بحث علمي أو يقوم ببحث علمي. عندي dust عفار أو غبار أو ينفض، filth أو dirt قذارة، skin جلد البشرة، at least على الأقل، soap صابون، soapy أملس، remove يزيل، allow يسمح وبتاخد حرف الجر to، first aid الإسعافات الأولية أو إسعاف أولي، chop يقطع، properly كما ينبغي أو بشكل صحيح، neighbor جار، complain يشكو، mess فوضى، truce هدنة وطبعا آخرها s، لو طلعت لساني بقت truth حقيقة، mist ضباب، offer عرض، trail محاكمة، trick يخدع،
honest أمين و advantages مزايا. عندي بعد كده مجموعة من التعريفات المهمة. عندي كلمة danger الخطر، possibility of something happening that will injure, harm or kill somebody. بمعنى الخطر هو إمكانية أو احتمالية إن يكون تحدث لأحد من الأشخاص إنه يتأذي أو يتجرح أو يقتل. breathe يتنفس، to take air into your lungs إنك تدخل الهواء في الرئتين بتوعك، and send it out again through your nose وإنك تطلع هذا الهواء خارج أنفك. CPR اللي هي cardiopulmonary resuscitation، كلمة طويلة جدا ودي اختصارها، بمعنى I'm breathing air into the mouth of an unconscious person and pressing on the chest. عملية التنفس الصناعي إنك بتدخل كمية هواء في فم أحد الأشخاص فاقدين الوعي وبعد كده بتبدأ تضغط على صدره. البكتيريا the smallest and simplest forms of life and are often a cause of disease. طبعا البكتيريا هي أصغر وأبسط أشكال الكائنات الحية في الكون وبتسبب الأمراض. research بحث دراسي أو يقوم ببحث دراسي a careful study of a subject in order to discover new facts. first aid الإسعافات الأولية simple medical treatment علاج طبي بسيط that's given to somebody before a doctor comes وده حضرتك بتديه للمريض قبل ما للإسعاف وقبل ما الأطباء يجوا. emergency service الخدمة الطوارئ the public organizations that deal with emergencies like fire or police. وخدمات الطوارئ هي الخدمات المنظمات العامة اللي بتتعامل مع الحالات الطارئة مثل المطافي والشرطة. عندي بعد كده respond doing something as a reaction to something that somebody has said or done. respond الاستجابة أو رد الفعل بيكون عبارة عن شيء رد فعل لحد قال حاجة أو حد عمل حاجة. allergy الحساسية a medical condition making you feel ill. شعور وإحساس طبعا طبي بإنك تعبان when you eat or touch a particular thing لو كلت حاجة أو لمست حاجة وتسبب لك حساسية. at least أخيرا not less than a particular number or amount. bedding الفرش sheets الملايات covers أغطية السرائر pillows المخدات and the mattress المرتبة that you put on your bed اللي بيتحطوا على السرير بتاعك. soil التربة the top layer of the earth where plants grow الطبقة العليا من الأرض اللي بنزرع طبعا فيها النباتات. dust العفار أو التراب dry powder consisting of extremely small bits of dust on furniture. طبعا التراب بيبقى موجود على الأثاث أو أي شيء أو أي سطح هندسي. does and don'ts ما يجب أن نفعله أو ما تفعله وما لا تفعله. what you should do ما يجب عليك أن تفعله and shouldn't to do وما لا يجب عليك ألا تفعله in a particular situation في موقف خاص. evacuate يخلي أو يجلي to move people from a place of danger to a safer place إنك تنقل الناس من مكان خطر إلى مكان آمن. عندي بعد كده راب cover طبعا الW بيبقى silent لما يجي ورا منها الR زي ride زي wrestle يصارع وزي rap. cover something with cloth or paper إنك تغطي شيء بقطعة قماش أو بورق. burn
الحرق damage to the body by fire or heat، تلف للجسم بالنار أو بالسخونية طبعا يؤدي إلى الحرق. وجمع burns الحروق. وبرن هنا طبعا noun مش verb، لو هي verb كانت هتبقى burned أو burned، الاتنين صح. blanket بطانية. worm cover on a bed، الغطاء الثقيل اللي بيتحط على السرير طبعا للتدفئة. immediately على فور. quickly without waiting، بسرعة طبعا بدون انتظار. عندي بعض حروف الجر prepositions and expressions، بعض حروف الجر والمصطلحات. عندي taken oxygen or inhale يستنشق، و take out CO2 or exhale بمعنى يخرج الزفير. execute from يجلي من. execute a person to يجلي شخصا إلى مكان آخر. research into يقوم ببحث أو دراسة فيه. shout at يصرخ أو يصيح فيه. in an emergency في حالة طوارئ. prevent from or against يمنع من. protect from يحمي من. follow do's and don'ts يتبع الأوامر والنواهي، ما يجب عليك أن تفعله وما لا تفعله. agree to something يتفق على شيء. civil engineer الخدمة المدنية. emergency room حجرة الطوارئ. emergency exit خروج الطوارئ. emergency law قانون الطوارئ. allergic to عنده حساسية ليه. respond to يستجيب لي by doing something or with something. in response to استجابة لي. close to قريب من. separate from مش حاجة اسمها separate، لا separate from يفصل عن. cover with لما أقول he is covered with mud، he is covered in the bed and so on. agree with somebody يوافق مع شخص. agree on يوافق بعد مناقشة، و agree with idea يوافق مع فكرة. عندي بعض اللانجوج نوتس الملاحظات اللغوية المهمة. عندي abroad في الخارج. broad واسع أو عريض. board لوحة. وupward على متن سفينة أو طائرة. والأربع كلمات دول جم في الاختبار التجريبي لأولى ثانوي السنة اللي فاتت. عندي CBR is the abbreviation for or stands for يعني تشير إلى. cardiopulmonary resuscitation طبعا كلمة طويلة بمعنى الإنعاش الرئوي. breathe in أخذ الشهيق بتساوي inhale، و breathe out exhale. hygiene النظافة الشخصية للإنسان personal cleanliness، طبعا الصفة منها hygienic، وhygienic يعني clean and free of bacteria. sanitation النظافة العامة public cleanliness النظافة العامة. sanitary نظيف وصحي clean and healthy. interpret يفسر أو يترجم شفويا، لما أقول my son interprets Russian for me. أما translate يترجم تحريري زي سؤال translation بتاعنا في الامتحان translate into Arabic translate into English. dust ينفض الغبار أو الغبار زي she will dust the table أو the volcanic dust الغبار البركاني is dangerous. at least على الأقل not in the least not at all I'm not in the least time. fall asleep ينام fall ill يمرض. the job falls vacant الوظيفة أصبحت شاغرة. أما fall silent يصبح هادئا. asleep نائم awake مستيقظ ahead إلى الأمام go ahead أو way ahead
ashore على الشاطئ، و along بطول، ودي صفات كلها أولها a زائد الفعل وبتتحول تبقى صفة. neighbor جار، neighboring مجاور، neighborhood الجوار أو الجيرة، neighborly متعاون أو ودي. allow بتاخد المفعول زائد to والمصدر، he allowed me to go، هو سمح لي إني أروح. أما let بتاخد المفعول والمصدر بدون to، he let me go. cause بتاخد المفعول زائد to والمصدر برضه، he caused her to cry، هو تسبب في بكائها. أما make بتاخد برضه المفعول والمصدر بدون to، he made her cry. wrap يلف أو يغلف، wrap a present يلف هدية، wrap a gift، wrap a blanket around the baby، or wrapping paper ورق تغليف الهدايا. fold يطوي بطريقة منتظمة، fold the blanket down، he folded the map to put in his pocket. like مثل، she is like her mother، هي مثل مامتها. وكلمة طبعا like احنا بناخدها كسيميلي تشبيه في البوتر. like تحب، she doesn't like potatoes. ولike برضو ممكن تستخدم في السؤال لما اقول what is the weather like، ما حال الطقس، it's windy. likely من المحتمل، tickets are likely to be expensive، التذاكر من المحتمل انها تكون غالية. unlikely من غير المحتمل، improbable من غير المحتمل. complain of يشكو من مرض، complain to يشكو إلى شخص، complain أو يشكو إلى. complain about يشكو من شخص أو يشكو من شيء. لما أقول my friend complained to the manager about his colleague's treatment، صاحبي اشتكى للمدير من تصرفات أو من معاملة زميله في العمل، زملائه لأنها جمع. she complained to her doctor of a severe headache، هي اشتكت إلى الطبيب من مرض صداع رهيب أو شديد. chain of supermarkets، سلسلة من السوبر ماركتس. a gold chain، سلسلة ذهبية. a chain of events، سلسلة من الأحداث. the weak link in the chain، لما أقول الحلقة الأضعف في السلسلة. طيب عندي بعض definitions لكلمات الستوري. عندي chain سلسلة أو مسلسل. عندي truce هدنة، تعريف الهدنة لأنها كلمة مهمة. an argument between enemies to stop fighting for an agreed period، اتفاق ما بين بعض الأعداء، اتفاق ما بين الأعداء to stop fighting for an agreed period، اللي يتوقفوا عن القتال لفترة متفق عليه. mist الضباب أو الشبورة. offer عرض أو يقدم عرضا. trial بتيجي بمعنى محاكمة وبمعنى محاولة. trick خدعة أو يخدع. honest أمين. advantage ميزة وساند الرمال. الجرامر بتاع يونت 7 جرامر سهل جدا. عندي must وعندي should. أولا بيفكرني باستخدام should، واحنا خدنا should في تالتة إعدادي في الترم الأول. طبعا بستخدم should للتعبير عن النصيحة أو الاقتراح. بستخدم should أو shouldn't أو ought to أو had better، من الأفضل. وطبعا should بتساوي it's important أو it's essential أو it's advisable أو it's desirable أو it's a good thing، وطبعا to والمصدر. you should، شوف مع بعض. you should always wash your hands after you have washed a cat. after you have washed a cat، you washed your hands after you have washed a cat. you shouldn't touch it, it's dirty. you should do exercise, it's better for health. you should or ought to eat fresh food. طبعا had better بيجرب من المصدر بدون to.
لما أقول you had better eat fresh food. طبعا should أقدر أستخدمه في الاقتراح وأقدر أستخدمه في النصيحة. في الاقتراح لما أقول لواحد صاحبي لي I have a lot of money، فأنا بقول له you should put it in a bank account. You should put it in a bank account. حطها في حساب في البنك. اقتراح بقترح عليه. وممكن استخدم should برضو في النصيحة لما اقول you should see a doctor، من الافضل او ينبغي انك تشوف دكتور لو انت تعبان. بستخدم should have والتصريف الثالث او ought to have والتصريف الثالث للتعبير عن اللوم في الماضي. حاجة كان المفروض اعملها وما عملتهاش، او حاجة عملتها وما كانش المفروض أعملها. زي المثال اللي قدامي you should have started with understanding. كان ينبغي عليك انك تذاكر بشوية فهم. هو ذاكر بس ما ركزش، ما فهمش. I shouldn't have wasted my time. ما كانش المفروض اضيع وقتي. انا ضيعت الوقت ولا ما ضيعتوش؟ انا ضيعته خالص، فما كانش المفروض اضيع وقتي. بستخدم في must و have to و have got to و need to للإلزام في المضارع. طبعا بستخدم must في النصيحة القوية في حالة توجيه دعوة a strong invitation or to express strong feelings or strong advice للتعبير عن مشاعر قوية صادقة أو نصيحة قوية أو دعوة حارة. لما أقول you must try a piece of my cake invitation، انت لازم تجرب تدوق حتة من الكيكة بتاعتي. او you must come and have lunch with us، انت لازم تيجي تتغدى معانا النهارده. فدي دعوة قوية. او اقول you mustn't be late or dad will be angry، طبعا في التحذير الشديد، اياك تتأخر والا بابا هيغضب منك. You mustn't eat that cheese, it's green. ما تاكلش الجبنة دي. It's green يعني شكلها غريب. You must give up smoking. طبعا دي نصيحة قوية جدا وبقولها لازم تكون درجة الإنسان اللي أنا بنصحه درجة تسمح لي إن أنا أفرض عليه هذا الإلزام القوي أو النصيحة القوية. بستخدم must و mustn't for rules and laws. بستخدم طبعا في كتب القانون والتعليمات والقوانين لما أقول drivers and passengers of motorcycles must wear helmets. It's a law. السواقين لازم أو الركاب اللي على موتوسيكلات لازم يكونوا لابسين الخوذة. I must study hard before my exam. أنا لازم أذاكر بجد قبل الامتحان. Drivers must obey traffic rules. السائقين يجب على السائقين أن يطيعوا قواعد المرور. بستخدم must للتعبير عن الضرورة في المضارع والمستقبل. ما ينفعش استخدم must في الماضي لأن الماضي من must و have to هو had to وهنبص عليها. طيب في المضارع لما أقول we must buy a present for Alice's birthday لازم نشتري هدية لعيد ميلاد علي. I must see my doctor tomorrow. أنا لازم أزور الطبيب بتاعي غدا. بستخدم mustn't للتعبير عن شيء ممنوع أو غير مسموح به. طب إيه بدائل mustn't؟ طبعا mustn't البدائل بتاعها is banned أو is prohibited أو is forbidden أو isn't allowed أو isn't permitted. isn't permitted من غير المسموح، من غير it's not allowed من غير المسموح، أو it's banned من المحظور أو من الممنوع. نقول you mustn't smoke in hospitals. إياك تدخن في المستشفيات. طيب بدائل mustn't هنا ممكن أقول you aren't allowed to smoke in hospitals. You aren't permitted to smoke here أو you are forbidden to smoke here. ويمكن أن نبدأ الجمل بالشيء غير مسموح. ممكن أبدأ لما أقول smoking
is banned here أو parking is banned here أو swimming isn't allowed in hospitals. طبعا بستخدم have to و have got to و need to للتعبير عن إلزام مفروض علينا وليس أمامنا اختيار آخر. لما أقول we need to revise for next week's exams. Girls at school have to wear a uniform. You have to show your passport when you leave the country. If she wants to start her course this year, she has to apply before the end of March. طبعا في حالة التعبير عن الضرورة في المستقبل بستخدم will have to. لما أقول Egypt will have to المصدر. Egypt will have to build more towns in the future. طبعا التعبير عن الضرورة في الماضي كان يجب عليك أن في الماضي had to. لما أقول they had to train hard to win the last week's match. I had to take a taxi yesterday. كان من الضروري أن أركب تاكسي امبارح أنا كنت متأخر. Lack of necessity عدم الضرورة بقول don't have to, don't need to أو need. When you are on holiday you don't need to go to bed early. في الأجازة مش لازم تخش تنام بدري. I don't have to clean the room as my sister will clean it. I don't have to hurry, I'm still early. بستخدم needn't have والpast participle أو didn't have to والمصدر للتعبير عن عدم الضرورة في الماضي. شيء ما كانش ضروري إني أعمله في الماضي. I didn't have to go to school yesterday. It was a holiday. I didn't have to do the shopping yesterday. My brother did it. بستخدم needn't have والpast participle لحدث تم في الماضي على الرغم من إنه غير ضروري. تم بس ما كانش ضروري. You needn't have brought your umbrella. ما كانش المفروض تجيب الأمبريلا بتاعتك الشمسية. It's not going to rain. مش هتمطر. طبعا ممكن أقول بدل needn't have brought أقول you didn't have to bring. The soup was too salty. You needn't have added salt to it. الشوربة كانت مملحة. needn't have added ما كانش المفروض تجيب ملح. طبعا الاكسرسايزز قدامكم ان شاء الله باذن الله. هنحمل الملف بتاعنا وهنحل الجمل ان شاء الله على يونت 7 وهنراجعها ونكتب الاجابات مع بعض على جروبات الواتس ان شاء الله. وشكرا لكم يا حبايبي.